السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم من جديد حبايب قلبي، فيديو جديد. طبعا اكو royal pass جديد نازل PUBG Mobile اللي هو ال royal pass هذا الجديد الكابوي. راح العب ويا الولد، راح اتحداهم تحدي. راح العب طبعا اكيد بالموبايل، اذا فازوا راح اهديهم كل واحد royal pass، زائد اكو 10 من الموجودين بالشات راح يكونون موجودين بالتعليقات. هذول ال10 راح اعبي لهم royal pass كامل ال10. كل اللي عليك انه تكتب تعليق وتشارك الفيديو وتكتب تعليق حلو مثلك، واكثر تعليق يجيب لايكات ان شاء الله. اول 10 راح ناخذهم. حياكم الله ومنورين. راح نفتح نشوف ال royal pass سويه. زين، انا فتحت ال cover ماله بس ما شفت لا الاستعراض ولا شفته هو. ها West Bounty Legend، ماخذ الطابع الكابوي طبعا. من زمان يا الروع يا ببجي، من زمان ردنا هيك شيء مرتب يكون حلو. SCAR UMP M24 QBU، very nice. okay راح افتحها ب 960. حلو elite، حلو level 13. الفلوس نريد فلوس طبعا، هاي اكيد ما راح نتناقش بيها. كلهن UC. هاي لبسة الصبارة، رجل مجموعة شرطة الصبار. حلو هاي ماخذ الطابع مال okay هاي مشاركة الغاء QBU قبعة غطاء رأس الشرطة الصبار، الصبار وليس الصبار ابو خليل. okay انا في شغله يعني ناشد بوبجي، بوبجي رومات، بوبجي رومات ام السبعة، يعني حطينا الفوق كله رومات، نريد نلعب رومات. عندنا ام اليوم وعندنا ام اليوم ايضا. ليش ماكو ام 3 ايام؟ ام 7 ايام؟ اوه عزاكم من 7 ايام. شكرا بابجي فدوى لقلبك، شكرا. ام 7 ايام وام اليوم وام اليوم، احنا طماعين بعد نريد ام 7 ايام. فدوى لقلبك يعني 9 ايام. شكرا شكرا شكرا. زين لا هذا شيء بس نتمنى كل season تحطون لنا room ابو اليوم، room ابو 3، room ابو 7، يعني 10 ايام 11 يوم. حلوه تكون رومات. فدوى لقلبكم. راح نجرب نفتح نشتري تصنيف. اتوقع فلوسي ما تكفي، لو تكفي كامل والله ما ادري. المهم 37 تصنيف، لا والله تكفي كامل. نشتريه كله، خلينا نشوف ايش حيطلع لنا. level 50، حلو. جمع طيارة SCAR ولبسه mythic، حلو. وشفقة mythic الحارس القرمزي، مجموعة الصبار ومجموعة الحارس. زين هنا شكو. اوه هاي حلوة، حلو هاي اللبسة همينة. وهاي ال M20 ودراجة زائدا قبعة. زين هسه راح ندخل نشوف اللبسة. انا عجبتني هاي اللبسة كلش حلوة وجرافيكها حلو. ياته wow wow. زين السلاح وينه؟ ال SCAR. okay زين هسه هذني كلهن. راح نطب game ويا الولد. اعرفكم طبعا اكيد هتلر، بابلو، فريمان. وهذا فوزتوني قسما بالله راح العب بالموبايل. اذا فوزتوني كل واحد له royal pass جديد full، مو عادي full. تعرف شنو full؟ للتكمه. يلا صعيد. انطوني النزله، انطوني النزله على السريع. شنو بك هذا وياك ملعون؟ فتح من الموبايل هسه. يا اوه ويانا كم team؟ لو ما حد ويانا؟ ما حد ويانا بس بالعمارات اكو team، team و solo. بالعمارات team. هذا open. نزل open. اقعد. تحكي بازول؟ صدق تحكي؟ صدق تحكي؟ امسحها وجه عدي، امسحها امسحها. ما هالشي غير كذا انت. في عبدو؟ ما قدرت على ال bot هذا. باشلي باشلي دير بالك اخذ cover منه. بارك الله. انا وقته انا وقته. بوكسات بوكسات بوكسات. كفو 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 كفو. عندي طلع. ربي عاش. يلا خلينا نبش. يلا اخوك الصغير. ذاك هو، ذاك هو على السطح. مو مراجع. ما نعبرنا يا موسى. اوفر ها؟ نستخطي. ذاك والله مو زلمة ما يبي يكون. خلنا knock. وين؟ هو هذا كان على العمارة اليمين جو العالي. زين هيعبرونه. يمي اظن واحدة. اصبر. بالعمارة، العمارة الجو العالي. الشيء ثاني ها؟ نشته هذا. شنو هذا الوحش؟ هذا كنت ناخذ بيه loot. دير بالكم، دير بالكم علي. لا يا الله، هذا شنو قمز علي؟ راح يخلص طلقات. ضربه بالدبس. الله. باقي له ضربه. لمو loot loot. دير بالكم هذا على يمنا اكو ناس. العمارة هاي. كوب 4 يا ريت. 60 طلقة. تدري كم flare عندي؟ اكو هناك لاعب قوي كلش. وينه؟ لا وين راح؟ اي شفته. هذا لاعب قوي. انا حركته خوفا. ابلع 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 ابلع. واحد جوان هرب لون. هرب يومك. ابلع ابلع ابلع. هاي ال team كامل. اقول لك هسه يبوشون علينا مو؟ المفروض اذا هم زلم. اقول لك احنا اذا راح يبشون علينا ليش اشيل الموضوع؟ طب انا ضربت flare، يعني ال flare الثاني وين؟ هذا نزل واحد. هذا ال flare الثاني ياته نازل. اي فريمان لوته. اي بالله. على من جاي ترمي؟ علي. هذول هم غير على السطح. لا بالقاع على بطنه جاي. ولا دقه هون. ترى MSM. شد هاي وحده. ختر ورا ال drop. بلعوم تدري؟ اي راح يريب. شفت الجو. باليسار. رب ليشتك. اصبر لي. اقعد. اهوش. يلا. مشينا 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 ليل حارب درنين درنين. حطه فوق السيارة ليش علسته؟ منو فدري؟ لك جيت توجعنا. يا ربع. البيت اخذ البيت، مو ماخذين، اخذ البيت. ال open هم الصايرة. اخذ البيت. شنو هاي؟ شنو هاي يمي؟ علينا. واحد يمي الشجرة، دقيقة خل احاول اعلوم. كلهم بال open هواية. واحد نايمين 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 نايمين، دير بالكم. واحد ميت الرابع، الواحد جاي. ثاني knock. ريمان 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 يمك. Revive. عالشجرة نيت. Very استحقاق. واحد knock. كفو. هذا هو FB بابا، واحد مبطوح هنا يم ال smoke. كفو. All dead all dead. بس شيلوا الوحش لان يفنش بيه. هذا مو مواطن هاي. هاي اللقطة مالي هاي باجول. ابلع ابلع وينك مواطن؟ وينك مواطن ضعيف سكوب لو شو اسمه خذ 3. والله هذا شاني. لك بازول اطلع لا نبلع كلنا. والله ما ابغى يا بابا. الله ابلع ابلع يلا. انما الاعمال بالنيات، صدق بالنيات. طفر باقي راح يمين. لا على البيت يمكن. ياتي ياتي بالبيت. يريف. الثاني low، الثاني low ترى. واحد يريف. ريفه، اصبر لي بابلو. اذا easy عليكم راح ارجع على الجبل على مود. اثنين مو واحد. جوا بالطابق الارضي شفته راح منه. انا راح ارجع للجبل حتى لا حد يغدركم. دير بالك بالطابق الارضي. ماكو. فوق فوق فوق. يلعن يومك، يلعن يومك على الدقمه. طفر طفر طفر. بعد شو راح اصنف لك اياهم تصنيف. علي يسرى اكو، دير بالك تطلع ابوي. بعطيه بس عليهم. شيبة الو كفو. knock free. لا تخاف. ملك 1 2 3 4 وقعوا 3 ملك. كفو كفو. 4 خلص الموت. جيب اللقطات. ايش طويل. هاي يا رب كفو. والله قلب وجهكم. والله اذا عندي بس ايش قد كم كم؟ 5 كيلات ما اعطيكم ولا royal pass. يلا قلب وجهكم. يلا علي علي. عليهم. يلا باللوبي يا ريتكم. وين هاي؟ هزها بازولي، هاي رقصتك هزي. مو هاي ذيك بازول. اي هزها بازول روح. ولهنا انا وصلنا لنهاية المقطع حبايب قلبي، ان شاء الله نال اعجابكم، فدوى قلبكم لا تحرمونا من ال like والاشتراك.